Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Étincelle physique-chimie de la première année d'enseignement collégial international. Donc aujourd'hui, nous avons des exercices Je m'entraîne dans la page 46 et la page 47. Donc, c'est un exercice résolu. On va à l'exercice 9. Répondre par vrai ou faux. Donc, réponds aux affirmations suivantes par vrai ou faux. La pression d'un gaz enfermé diminue lorsque son volume diminue. المقصود بواحد واحد الغاز اونفيرمي، يعني بحال الغاز اللي كنديرو في السيرانغ وكنبلعوه الفوهه نتاع السيرانغ نتاع المحقنه. اذا هذاك لو غاز كيتسمى ان غاز اونفيرمي. اذا هذاك لو غاز لا بريسيون نتاعو كتنقص فاش الفوليوم كينقص. اسكو سي فري؟ لا. حنا ديجا تكلمنا في التعلمات وقلنا ديما لا بريسيون كتجي عكس لو فوليوم. إلا لا بريسيون ديميني خص لو فوليوم اوغمونط والعكس صحيح. دونك هاد لا فراز يفو. Donc B, l'unité internationale de la pression est le bar. Donc ce n'est pas le bar, mais l'unité internationale de la pression, c'est le pascal. Donc elle dit c'est faux. La pression d'un gaz enfermé. Donc عاوتاني la même chose. بحال هاد la question A بحال B بحال C. La pression d'un gaz enfermé diminue lorsque son volume augmente. Donc هنا عندنا العكس. إذن هنايا c'est vrai. Donc هنا c'est vrai. Donc la D, lorsque la température de l'air atmosphérique augmente, la pression atmosphérique diminue. إذن فاش كترتفع الحرارة، دونك الحرارة فاش كترتفع الضغط كينقص. دونك سي فغي. غادي نشوفوا علاش في الدرس الجاي، لان فاش كترتفع درجه الحراره الهواء يتشتت وما كتبقاش ديك لا بريسيون. الهواء بحال كيتشتت، داك الدقائق ديال المكونات ديال لاغ ما كتبقاش متقاربه، تتباعد، وهذا كيخلي لا بريسيون خفيفه. دونك هادي سي فري. ان غاز اي كومبريسيبل اي اكسبانسيبل. دونك هادشي شفناه في الدروس الاولى. دونك سي فري، الهواء قابل للانضغاط والتوسع. دونك هذه خاصيه من خاصيات الغازات، ليس الهواء فقط. دونك لا غاز، دونك سي فري. دونك الغاز، كل الغازات قابله للتوسع والانضغاط. دونك لا بريسيون اتموسفيريك ديبون دو لالتيتود. شنو المقصود هنا؟ يعني لا بريسيون تاع الهواء ديال الغلاف الجوي يعني عنده علاقه بارتفاع. يعني الى طلعنا في الارتفاع، يعني هل كتغير لا بريسيون ولا لا؟ دونك تتغير، وبالتالي عندها علاقه بالالتيتود. ما كتبقاش لا بريسيون ثابته. حنا كنطلعوا ولا كنهبطوا تحت سطح البحر، لا بريسيون سا شونج، سا فاري، وبالتالي هذه الجمله سي فغي. دونك كاينه انديبوندونس. غادي نشوفوا كومون سا فاري لا بريسيون فاش كنصعدوا. اذا فاش كنطلعوا في الالتيتود، في الارتفاع كيزيد، la pression كتنقص. Pour mesurer la pression d'un gaz enfermé, on utilise le baromètre. Donc le gaz enfermé قلنا اللي كيكون يعني في واحد لابوتاي، في واحد المحقنه، في واحد لو ريسيبيون. هذاك لو غاز الا بغينا نقيسوه ما كنستعملوش البارومتر. البارومتر c'est un appareil qui s'utilise si on veut mesurer la pression atmosphérique. Donc هذه c'est faux. Donc شكون هو l'instrument qu'on utilise pour mesurer la pression enfermée? On utilise le manomètre. Donc on passe à la page suivante. L'exercice 10. Mesure de pression. Recopie le texte suivant en remplaçant chaque numéro par ce qui convient parmi les mots suivants. إذا هنا كل رقم من هذه الأرقام غنعوضوه بالكلمة الملائمة. دونك شنو هي ديميني؟ يعني كتنقص. اوغمونت كتزيد. الباسكال هي الوحدة ديال لا بريسيون انترناسيونال.
لو مانومتر هو الجهاز اللي كنقيسو به لا بريسيون enfermé. Donc la pression d'un gaz emprisonné dans une seringue, emprisonné يعني محبوسة، هي enfermé. Enfermé c'est la même chose qu'emprisonné. Dans une seringue graduée se mesure à l'aide d'un. إذن هذا الغاز، هذا الغاز هذا يعني il est emprisonné, il est enfermé. Donc qu'est-ce qu'on va utiliser? On va utiliser le manomètre. Donc رقم واحد غادي تجي هنا manomètre. Donc on va l'écrire هنايا manomètre. هو جهاز لقياس la pression. Et son unité dans le système international est le pascal. إذا الوحدة العالمية لقياس لا بريسيون الضغط هي لو باسكال. Lorsqu'on pousse le piston، فاش كنضغطو على لو بيستون على المكبس دو لا سورانغ ديال المحقنة، لو فوليوم دو غاز شنو غيوقع لو فوليوم ملي غادي نضغطو؟ بيان سور il diminue. دونك الفوليوم غادي ينقص. علاش؟ لان كان الفوليوم مثلا في واحد المستوى، ومن هنايا مثلا ملي ضغطنا على المكبس الفوليوم نقص، كان كبير ورجع صغير. باغ كونطخ لا بريسيون كيس كيل في، حنا قلنا لا بريسيون ديما كتشد العكس، وبالتالي لا بريسيون اوغمونط، يعني لا بريسيون كتزيد. والعكس صحيح، الا جرينا عاوتاني لو فوليوم اوغمونط لا بريسيون ديميني. اذا شنو فهمنا من هادشي؟ بليس الهواء ولا الغاز كيلقى ليسباس بليس الضغط كينخفض، ملي كيلقى ليسباس صغير الضغط كيرتفع. دونك هذا هو التاثير ديال لو فوليوم على لا بريسيون. دونك غنمشيو ليكزيرسيس 11 كونفيرسيون دي زونيتي. دونك عندنا 1013 هيكتو باسكال ايت ايكال اون باسكال كومبيان. دونك عندنا 1013 هيكتو باسكال شحال كتساوي بالباسكال. اذا هنا غادي نستعملوا بطبيعه الحال جدول التحويلات. اذا عندنا 1013 هيكتو باسكال، الا زدنا زيرو غنوصلوا للديكا باسكال، وإلا زدنا ان اوتر زيرو غنوصلوا للباسكال، لان الباسكال هي بحال المتر، بحال المتر عندها علاقه بالهيكتومتر، كذلك الباسكال هيكتو باسكال، غرام هيكتو غرام ايتترا. دونك 0.5 بار est égal en هيكتو باسكال. حنايا شنو كنعرفو بان واحد بار شحال كيساوي؟ اذا كيساوي 1013 هيكتو باسكال. دابا الا بغينا 0.5 بار يعني غنقسمو هنا على جوج، حتى هادي غنقسموها على جوج. واحد الا قسمنا على جوج غتعطينا 0.5 بار، وهادي غتعطينا 600 اولا 506.5 هيكتو باسكال. دونك شنو غتعطينا؟ اذا 506.5 هيكتو باسكال. دونك 3600 هيكتو باسكال بغيناها بالبار. دونك اذا عندنا 1013 هيكتو باسكال هي واحد بار. دابا عندنا 3600 هيكتو باسكال وبغينا نعرفو شحال كتساوي بالبار. اذا هنا كيسكون فا ايتيليزي غنستعملو العلاقه الثلاثيه. دونك في السنه الاولى اعدادي اون بو ايتيليزي لا ريغل دو 3. دونك هنايا هاد لا كونتيتي اللي كنقلبوا عليها ولا هاد القياس غادي نضربوا هادي في هادي ونقسموا على هادي. دونك 3600 غادي نضربوها في واحد وغادي نقسموه على 1013 وغادي نلقاو هاد لا كونتيتي. دونك في النهايه شنو غادي نديرو؟ 3600 غنقسموها على 1013، ولكن غادي تخرج لينا بالفاصل. 3600 مقسومه على 1013 دونك كتعطينا تقريبا 3.55 بار ديفو. دونك 3 دونك تقريبا 3.55 بار تقريبا.
دونك ان اتموسفير اون بار، اذا ان اتموسفير كيساوي 1 بار. ان اتموسفير اذا كيساوي 1 بار. 2.5 اتموسفير بالهيكتو باسكال. اذا هنايا عندنا حنا كنعرفوا بان 1 اتموسفير كيساوي بالهيكتو باسكال 1013 هيكتو باسكال. دابا حنا بغينا 2.5 اتموسفير وبغينا نعرفوها بالهيكتو باسكال. اذا العلاقه الثلاثيه، اذا هذه شنو غادي تساوي؟ 2.5 غادي نضربوها في 1013 وغادي نقسمو على 1، سيتادير 2.5 مضروبه في 1013. دونك 2.5 مضروبه في 1013 دونك كتعطينا 2532.5. إذن 2532.5 هيكتو باسكال. دونك فوالا بالنسبة لهاد ليكزيرسيس ديال لا كونفيرسيون. غنمشيو لا كومبريسيون دان غاز. اون كومبريم سي كوا اون كومبريم؟ يعني كنضغطو، يعني نقوم بضغط غاز في السيرانغ. كناخدو الغاز وكنضغطو عليه في السيرانغ بالمكبس. دونك في ا دابا هادي هي لا سيتوياسيون شنو عطاتنا؟ عطاتنا 5 ليغوي، عطاتنا 5 دبار، 5 دليبار. دونك كيلي لو شيما B ou la C qui représente correctement le résultat obtenu par le manomètre. إذا في لانستون اللي غادي نضغطو واش غتعطينا لو شيما المانومتر؟ واش غادي يشير لينا لهاد الحالة ولا هاد الحالة؟ إذا هنايا شنو وقع؟ لا بريسيون زادت، هنا لا بريسيون نقصات. إذا حنا شنو كنعرفو إلا نقصنا من الفوليوم؟ فاش كنضغطو كنقصو من الفوليوم، وإلا نقصنا من الفوليوم لا بريسيون اوغمونط. وإلا لا بريسيون اوغمونط راه ديجا كانت عندنا 5 سكيفي انها غتولي 10. اذا لا ريبونس سي بي. دونك بي هو لو شيما الصحيح. دونك هذا هو لو شيما اللي غادي تمشي ليه لا ليغوي. دونك غنمشيو ليكزيرسيس 13 ديمونستراسيون دو لا بريسيون اتموسفيريك. هنا غادي نبينو شنو المقصود بلا بريسيون اتموسفيريك. Un ballon de baudruche faiblement gonflé. يعني البالون دو بودريش هو النفاخة. gonflé faiblement gonflé يعني ما منفوخاش. et bouché ومبلعة، يعني هنايا مبلعة، هي ما منفوخاش بزاف ولكن هاد النفاخة مبلعة. et placé dans une cloche à vide. هادي سميتها لا كلوش à vide، عندها واحد الروبيني. هادي لداخل حطينا فيها هاد النفاخة المفشوشة ما منفوخاش بزاف. إذا كيما كاين في لا فيغور A. Dans le cas A, le robinet de la cloche est ouvert. هنا في هاد الحالة الروبيني مفتوح، يعني الهواء يتسرب، يعني الهواء الداخلي بحال الهواء الخارجي، ما عندناش إشكال. Compare la pression à l'intérieur et à l'extérieur de la cloche. إذا c'est le même. donc هنايا l'exercice 13. إذا السؤال الأول compare la pression à l'intérieur. donc la pression à l'intérieur بحالها بحال la pression à l'extérieur. علاش؟ لأن le robinet est ouvert. la pression à l'intérieur est la même que la pression à l'extérieur. علاش؟ لان الهواء كيدخل ويخرج، ما عندناش اون ديفيرونس، ما كاينش فرق. لا دوزيام كيسيون اون فيرم لو روبيني. اذا دابا غادي نسدو الروبيني نتاع لا كلوش نبلعوه، اي اون اسبير بريسك تو لير
دو لا كلوش. غادي نخرجوا جميع الهواء الداخلي. يعني هنا شنو غادي يولي عندنا؟ هنا عندنا لو فيد، ما عندناش هنايا فاش كنتكلموا على لاغ، يعني ما كاينش عندنا لي الازوت والاكسجين. اذا سي لو فيد. هنايا خرجنا جميع. هذا هو الطور نتاع هاد لا كلوش. هاد لا كلوش افيد. شنو علاش سماوها لا كلوش افيد؟ لانها كتكريي لو فيد. يعني بداك الروبيني كتقدر تخرج كل المحتوى الداخلي نتاعها من الهواء، وبالتالي الفيد بقى لداخل. لان هذا هو المقصود. اون فيرم لو روبيني اي اون اسبير. كنخرجوا جميع الهواء الداخلي. دابا لا كيسيون que devient la pression à l'intérieur de la cloche. إذا شنو غادي يوقع؟ لا بريسيون. بيان سور لا بريسيون ما غاديش تبقى، لان شنو اللي غادي يكري لا بريسيون؟ هو الهواء خرجناه. اذا شنو غادي نقولوا على لا بريسيون؟ لا بريسيون اي ايكال زيرو. ما بقاش عندنا لا بريسيون داخل. دونك لا بريسيون اي ايكال زيرو باسكال. لان حنا كنعرفوا بان شنو هو اللي لا بريسيون دان غاز. حنا عندنا لو فيد، دونك il y a pas de gaz, il y a pas de pression. Donc la deuxième de explique pourquoi le ballon est gonflé. إذن في هذاك لانستون شنو وقع؟ ملي حنا كريينا هنا لو فيد، مبقاش عندنا داك لاغ اللي غادي يضغط على لو بالون اي غونفلي. إذن علاش لو بالون اي غونفلي؟ حيت لا بريسيون à l'intérieur ديال لو بالون est supérieure de la pression à l'extérieur du ballon. Donc هذا هو السبب. Donc هنايا 2.2 le ballon est gonflé. حنايا دابا ما كناش كنشوفوا بان كاين هواء وكاين تاثير، ولكن ملي كرينا لو فيد le ballon est gonflé car la pression à l'intérieur ديال le ballon donc la pression à l'intérieur du ballon est plus grande. علاش قبل ما كانتش منفوخه؟ لان كان الهواء لداخل وكيضغط على ديك لا بريس ديك النفاخه وما كيخليهاش تغونفلا. ملي كرينا لو فيد لقى المساحه، وبالتالي دونك تنفخات النفاخه. دونك l'intérieur du ballon est plus grande que la pression de l'extérieur. وفاش كنقولوا l'extérieur يعني دون لا كلوش. l'extérieur يعني داخل لا كلوش. مازال حنا ما كنهضروش على l'extérieur ديال لا كلوش. l'extérieur ديال لو بالون. والاكستيريور ديال لو بالون ما هو الا l'intérieur ديال لا كلوش. donc est plus grande que la pression de l'extérieur du ballon qui est nul. إلا بغينا نقولوا qui est nul. donc la pression تمايا il est nul كاع. إذا ولات عندنا هنا واحد لا بريسيون مثلا بالباسكال مثلا واحد القيمه، وهنايا زيرو. وهذا الشيء علاش لو بالون استغل الفرصه وداك الشيء علاش il est gonflé. Donc on passe à la 14e exercice. Donc la pression atmosphérique et l'altitude. يعني غادي نشوفوا لا بريسيون اتموسفيريك الضغط الجوي مع الارتفاع. شنو العلاقه؟ رحنا ديجا قلنا في فري او فو، قلنا إليا انديبوندونس، كاينه واحد العلاقه. دونك غادي نثبتوها في هذا ليكزيرسيس هذا. دونك لو تابلو سويفون دون لي فالور دو لا بريسيون اتموسفيريك. اذا هادو لي بريسيون اتموسفيريك اون فونكسيون دو لالتيتود او لا هوتور، يعني بدلاله الارتفاع. اذا فاش كنقولوا 0 كيلومتر يعني على السطح ديال البحر. 1 كيلومتر الا طلعنا كيلومتر ها لا بريسيون. 2 كيلومتر هذه لا بريسيون. بدينا كنطلعوا في الكيلومترات وكنقيسوا لا بريسيون، وعمرنا هاد لو طابلو هذا.
Donc la première question, quelle est la valeur de la pression au niveau de la mer? Dima, le niveau de la mer, كنعتبروه zéro. C'est-à-dire la pression au niveau de la mer, c'est 100 1013 pascal. pardon. Hectopascal. إذن هذه هي كنسميوها لا بريسيون نورمال، يعني ديال سطح البحر، يعني ديالنا حنا دابا إلا كنا او نيفو ديال سطح البحر لا بريسيون ديالنا هي 1013 هيكتوباسكال. La deuxième question, comment varie la pression en fonction de l'altitude? كيفاش تتغير لا بريسيون بالعلاقة مع l'altitude، يعني مع الارتفاع. إذا شنو كنلاحظوا؟ إذا فاش حنا كنزيدو نرتفعوا شنو كيوقع لا بريسيون؟ لا بريسيون ديمينيو. دونك جوابا على هاد لا كيسيون، دونك دو lorsque l'altitude augmente، فاش كيزيد الارتفاع la pression diminue. La pression diminue. هادشي اللي كنلاحظ. Donc la troisième question, quelle serait la pression atmosphérique au sommet de Jbel Mgoun, sachant que son altitude est environ 4000 mètres. إذا دابا من خلال هاد لو طابلو، دابا إلا طلعنا لجبل مكون وهاد الجبل الارتفاع نتاعو 4000 متر، شحال غادي تكون لا بريسيون؟ دونك هنايا باش غادي نعرفو الجواب غادي نحولو. إذا 4000 متر سي 4 كيلومتر، وغادي نجيو لو طابلو. إذا 4 كيلومتر هي هادي. إذا لا بريسيون نتاع اللي كاينه في قمة جبل مكون 617 هيكتوباسكال. دونك لا بريسيون au sommet في قمة جبل مكون، دونك جبل مكون et 617 هكتوباسكال. دونك حنا كنزيدو مثلا في الارتفاع ولا بريسيون ديمينيو. Voilà, c'est la fin de la séance. La prochaine fois, on va voir la page 48.